الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه لهاد الحصه هذه حصه استثنائيه نحاول نشوف فيها واحد ليكزارسيس. دونك ديجا صيفط لكم في الجروب، دونك غنحاول غير نصيفط لكم لا كوليكسيون ديالو، غنحاول نخدمها. حاولوا تردوا البال الطريقه باش خدمنا هاد لا كوليكسيون هذه. دونك نحاول نشوفوا بعدا ليكزارسيس. دونك فيه واحد الطابلو فيه لو كود ريجيون سيتياسيون نيميرو دوردر نومبر دو فواياج سالي فيكس بريم دو باني بريم دو ريسك بريم دو فواياج. وكاين النت اللي هو سالارنت. هنا بالنسبه لي كيسيون واضحين في الاول باينين لا سيزي ديال الطابلو لا فوي خصنا نسميوها مثلا كونديكتور، اونغوجيستري لو كلاسور سو لو نون كونديكتور عاوتاني. من بعد في لا كيسيون 3 هي اللي مهمه بزاف اللي فيها هذيك لو بروميي كاركتير هنا اس سود ان نورد است او اويست. دونك هنا كاينه فونكسيون اس تي اكس تي مع فونكسيون سي. بالنسبه لو دوزيام اي لو تروازيام كاركتير هو النيميرو دوردر. هنا لو كاتريام كاركتير ام ماريي سي سيليباتير. عندنا كاين السالير فيكس كاين فيه واحد فونكسيون اللي فونكسيون او تي اللي هي اي، حيت كاين هنا تجمعوا دو كونديسيون في واحد لا كونديسيون عندنا 2500 ديرهم بور لي كونديكتور ماريي دون لو نورد. كون كوا هنا كاينين دو كونديسيون تجمعوا وسط واحد لا كونديسيون. دونك نحاولوا نبداو على بركه الله ليكزارسيس ديالنا. دونك انا غنهز الطابلو كوبي كولي، هنا كونترول سي. نورمالمون نتوما غادي تدخلوا للكلاستور ديالكم وغادي تراسيو الطابلو ديالكم وديروا ليه لا ميز اون فورم. كون كوا باين هاد لا بارتي ديال لا ميز اون فورم باينه واضحه. دونك نديرو لا بريسيدون مثلا، خلينا الكيرسور وسط لا كاز، سيليكسيون هنا كونترول في دونك نبداو ديريكت في لي كالكول. نبداو بهاد ريجيون. كيفاش نقدروا حنا نعمروا ريجيون؟ قال لنا هما سولون لو بروميي كاركتير. دونك غنستعملوا سي و اس تي اكس تي. دونك كنحطوا كيرسور في لاكاز، نطلعوا لا بار فورمول ايكال سي، كنفاليدي بطابيلاسيون، كندير اس تي اكس تي، كتطلع الفونكسيون كندير طابيلاسيون. لا سيلول راه ديما هي ا 2 بوين فيرغول. بوزيسيون ديال الحرف هو الحرف الاولاني هو نيميرو ديبار، هذاك درنا 1 بوين فيرغول وعطيو عاوتاني 1. كون كوا راه خدامين على واحد الكاركتير. وهنا عطاونا لي شوا، عطاونا دابا لي شوا تساوي. تقدر تكون هنا في لي شوا اس، يعني الا كانت اس سدينا لي كيومي بوين فيرغول عطيونا الريزولتا. بالنسبه للريزولتا هنا هي سود، هي سود سدينا لي كيومي بوين فيرغول. انا نقدروا نكونوا حنا شويه انتيليجون. الا كنا كنستعملوا ديما ليكسان نقدروا نسيليكسيونيو هاد لا فورمول اكس بلا وندير لا كونترول سي وندير لا كونترول في وديك سان ايديتي ونحيدوا هاد ايكال هذيك ما خصهاش تكون واحد ايكال اللي كتكون ديال الفونكسيون سي عاوتاني اس تي اكس غتبقى ديك ا 2 1 1 بلاصه هاد اس. غادي نحيدوا هاد اس، غادي نعطيو او، غنحيدوا هاد سود نعطيو هنا او اس است. بنفس الطريقه كونترول في نحيدوا هاد ايكال. كونكو غير غنيديتيو سي اس تي اكس تي عاوتاني. بالنسبه لبارمي لي شوا كاين ان ولا فالور سيفري ديال ان هي لو نوت مزيان. وكاينه لا فالور سيفون نقدر ديريكت نديرها، ولكن ممكن نديروا لها سي ديالها حتى هي، نديروا لها سي ديالها. دونك بقات لينا ديك او. بالنسبه لاو عطاتنا في الريزولتا او است. مزيان. دونك السانتاكس سالينا خاصنا لا كونفيرماسيون كونفيرمينا اوكي كنديروا وي باش يسد لي بارونتيز اللي ما سديتش. نسونطريو الريزولتا، ها الريزولتا خرجناها ديال لا ريجيون. ندوز ديريكت لا سيتياسيون. بالنسبه لا سيتياسيون قال لك هنا سولون لو كاتريام كاركتير. لو كاتريام كاركتير هو الحرف الاخراني ام ماريي سي سيليباتير. بنفس البرانسيب عاوتاني غنمشيو لا بارت فورمول ايكال فونكسيون سي. عندنا اس تي اكس تي غنعطيو لا كاز اللي هي ادو علاش خدامين. البوزيسيون دابا راه عرفناها، عطاوه لينا في لا كيسيون لو كاتريام كاركتير هي 4 بوين فيرغول 1 غوسوا. نعطيو الاحتمال الاول اللي ممكن يكون يقدر تكون ام بوين فيرغول. بالنسبه لام في الريزولتا عطينا ماريي سدينا لي كيومي بوين فيرغول عاوتاني نعاودو هادي. نقدروا نديرو سي عاوتاني كتطلع سي اس تي اكس تي طابيلاسيون باش نكونفيرمي لا فورمول. عطي لا سيلول ا 2 بوين فيرغول ايوا نعطينا 4 غنعطيو 4 عاوتاني بوين فيرغول 1 ستو لي بارونتيز غوسوا. هنا لا فالور الثانيه هي سي بوين فيرغول عطاتنا سيليباتير. ماشي ونشدو لي بارونتيز
ونكونفيرميو اونطري وي وحنا خرجنا لا سيتياسيون. بالنسبه للنيميرو دوردر، النيميرو دوردر هنا قال لك لو دوزيام اي لو تروازيام كاركتير، ديك 10 12 32 سي دو سويت. هنا ما فيهاش سي، ما كاينش احتمال، دونك كدير ار اس تي اكس تي. غنعطيو لا كاز 2 بوان فيرغول بوزيسيون، غنعطيوه 2 باش يبدا من 2 ويعطيني جوج 2 ندير اونطري. ها هو عطانا داك لو نومبر نيميرو دوردر. مزيان. بالنسبه للسالير فيكس، في لا كيسيون ديال السالير فيكس عندنا 2500 درهم بور لي كونديكتور ماريي، دونك هي لا كيسيون قدامكم. عندنا 2700 درهم بور لي كونديكتور سيليبارتير دون لو نورد، وعندنا 2800 بور لي زوطر. كاينين 3 كونديسيون، ولكن الحاجه اللي زايده هنايا انه كاينه فونكسيون او تي كيتجمعوا دو كونديسيون فواحد لا كونديسيون. دونك كيفاش كنعالجوا هذه؟ دونك كنديروا لنا ايكال، كنعطيو لها سي كاحتمال، كنسبقوا او تي في السانتاكس ديما حنا كنسبقوا او تي. كيقول لي عطيني لا فالور لوجيك نيميرو 1، لا فالور لوجيك نيميرو 2، لا فالور لوجيك نيميرو 3 انسي دو سويت. دوك كاع لي فالور لوجيك لي تيست لوجيك اللي خصهم يكونوا في اي كتحطهم. انت حنا في السالير فيكس عندنا 2500 الا كان ماريي وكان من لو نور، ديك ماريي فين كنلقاوها؟ حنا في لا سيتوياسيون كتكليكي على لا سيتوياسيون كتعطي ايكال اشنو الاحتمال اللي ممكن يكون في لا سيتوياسيون. نقول ليه ماريي، ماريي سديت لي لي غيوري بوان فيرغول، وغنعطي لي الاحتمال الثاني اللي كان في لا ريجيون بي 2 خصها تكون كيف ما عطاونا حنا في لا كيسيون نورد. نفتح لي غيومي، عطيت لنا لو نورد، سديت لي بارونتيز ديال الفونكسيون او تي، عاد كنعطيك بوان فيرغول ونعطيوه الريزولتا. دونك شحال خصو يافيشينا في الريزولتا؟ عطانا 2500 بوان فيرغول. هذا بالنسبه لا كونديسيون الاولانيه. نقدروا عاوتاني نشدوا هذه كوبي كولي كونترول سي ونديروا لنا كونترول في ونبدلوا لي بارامتر سي او تي سي 2. هذه المره في الاحتمال الثاني عطاونا هنا لي كونديكتور سيليباتير، دونك غنحيد هذا ماريي غنعطيو سيليباتير. بالنسبه للريجيون سود، بالنسبه للريزولتا عطاوهم هنا زيد هنا 2700 وبقات لنا لا فالور سي فول اللي هي بور لي زوطخ 2800، هي 2800. وسطوا لي بارونتيز ونديرو اوكي ونزلوا السالير فيكس ديالنا. بالنسبه للبريم دو باني، لا كيسيون ديال البريم دو باني جو بونس ديجا شفتوها. البريم دو باني عندنا 250 درهم بور لي كونديكتور ماريي، 150 بور لي كونديكتور ماريي دون لو سود، وعندنا 100 بور لي زوطر. دونك سامبل حتايا وفيها لا فالور سي وفيها فونكسيون او تي. دونك سي ايكال بعدا هي الاولانيه فونكسيون سي هنا او تي باش نفاليدي لا فورمول ديال او تي. نعطيه دابا لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا ماريي على سيتياسيون غوسوا، ونعطيه هنا لي غيومي نقول لي ماريي بوان فيرغول. بالنسبه لا ريجيون سود بي 2 غوسوا وي سود، نسد لي بارونتيز. هاد لي بارونتيز اللي كنسد دابا راه ديال فونكسيون او تي، عاد نعطيه الريزولتا اللي هي 150، هي 150 بوان فيرغول ونعطيوه لا فالور سي فول اللي هي 100 بور لي زوطر كا. دونك نكونفيرميو كونتري مزيان. البريم دو ريسك وكذلك البريم دو ريسك هنا 250 درهم بور لي كونديكتور ماريي دو لو نور و 150 بور لي زوطر. علاش ما نهزو حنا هاد لا فورمول هادي اللي كاينه هنا نديرو لها كوبي، ندخلو ليها كلها نديرو لها كوبي باش نعاودوها ديال البريم بانيي، ونمشي نكليكي في لاكاز ديال البريم دو ريسك اللي غادي نخرج وندير كونترول في. هنا عاوتاني عطاني ايكال، ندير غير ايكال، غنخلي ديك سي غنخلي او تي سي 2 بلاصه ماريي. نشوف واش نعطيوهما في البريم دو ريسك. قال لك لي كونديكتور ماريي، دونك خلينا ماريي ولكن هنا دون لو نورد. دونك لو نورد بريم باني وي دون لو نورد، بريم باني وي لو نورد عندهم 250، ها هي 250 بالنسبه لهادو. والاخرين شحال عندهم؟ قال لك 150 بور لي زوطر كا. نحاول نيديت هذا كيبقى كاكزومبل. بالنسبه للبريم دو فواياج هو اللي فيه واحد شويه ديال الخدمه، حيت فيه سوبيريور وفيه انفيريور وفيه ديك اونتر، بس نشوفوا كيفاش غادي نعالجوا حنا هاد اونتر هادي. دونك نحاولوا نردوا فيها شويه البال. نشوفوا لا كيسيون هي الاولانيه. بالنسبه
بريم دو فواياج هو هذا بالضبط. عندنا 100 درهم باغ فواياج بور لي 5 بروميي فواياج. الا كانوا 5 الرحلات الاولين 100 درهم للرحله. 200 درهم بار فواياج بور لي 5 سويفون، بمعنى الخمسه الثانيين كتكون 200 درهم، مع العلم ان ال 100 درهم الاولى راه خصها تكون. هنا قال لك 250 درهم باغ فواياج بور ابارتيغ دو 10. كون كو الا فات 10 كتحسب 250، ولكن راه عندنا 5 الاولين وعندنا 5 الثانيين. دونك هنا الطريقه باش غادي نعالجوا هذه، نرجعوا للكسان عاوتاني البريم دو فواياج. هنا نديرو ايكال، غنعطيو فونكسيون سي، وهنا راه كاينه لا كاز ديال لو نومبر دو فواياج، ها هي اللي هي او 2 في هذه الحاله هذه. غنعطيو سوبيريور، سوبيريور غنعطي القيمه الكبيره. دونك الا كان كبر من 10 بوان فيرغول، دونك الا كان لو نومبر دو فواياج سوبيريور ستريكتومون ا 10، هنا في الريزولتا قال لك 250، ولكن حنا راه في المنطق ماشي 250 اللي خصها تبان. 250 راه غير الا فات 10، بمعنى راه كاينين 5 الاولين و5 الثانيين. غادي نكتبوا لي 5 مضروبه في 100، حيت الاولين 5 الرحلات الاولين كيتخلصوا ب 100، زائد 200 درهم مضروبه 200 درهم مضروبه في 5 ديال 5 الرحلات الثانيين، زائد 250 غادي نضربوها، غنفتحوا القوس، غنشدوا ديك لاكاز ديال لو نومبر دونفو وغنقصوا منها 10، حيت 10 تخلصوا. هذه هي الريزولتا اللي خصها تبان. وندير بوان فيرغول ونعطيه الدوزيام كونديسيون، الاحتمال الثاني سي لو نومبر دو فواياج غنقول ليه سوبيريور ا 5. الا كان كبر من 5 بوان فيرغول ونعطيوه الريزولتا. كبر من 5 راه عنده اصلا 5 الاولين، بمعنى 100 مضروبه في 5 راه غيشدها، زائد 200 درهم فاش غادي نضربوها، مضروبه عاوتاني مضروبه في ديك لاكاز ديال لو نومبر دو فواياج موا غنقصوا منها 5 اللي خرجات بوان فيرغول. هذا بالنسبه لهذا لوكا. هذا بقات لا فالور سيفو، لا فالور سيفو غنعطيو هذيك لاكاز وغادي نضربوها في الصون. كون كوا لا فالور سيفو هي الا كانت صغر من 5، وحنا ما عرفناش القيمه اللي كتكون في ديك لاكاز، هذاك الشيء غيعطينا او 2 فوا ديك الصون ونكونفيرمي. او عطانا الريزولتا ديال البريم دو فواياج. انا غلطت في شي حاجه حيت عطيني واحد 200، ما خصهاش تعطينا 200. لو نومبر دو فواياج دو هي هذيك صحيح، بريم دو فواياج هو هذا صحيح. دونك بالنسبه للسالير نت، بالنسبه للنت غناخذوا حنا السالير فيكس زائد بريم دو باني زائد بريم دو ريسك زائد بريم دو فواياج. هاد لي بريم كامل غادي نزيدوهم باش يخرج لنا داك النت. هذا بالنسبه لابارتي الاولانيه. من بعد جات واحد لا كيسيون 4، هاد بعدا نسميو هاد لافي باش ما نلقاوش اشكال. لي كيسيون كونديكتور، الكلاسور تا هو راه سميتو كونديكتور، كونترول سي. دونك نديرو ليه تا هو اونغوجيستري. هذه لابارتي الاولانيه اللي شفنا. باش نحاولوا نشوفوا لابارتي 2 نديرو اف 12 هي اونغوجيستري، اف 12 هي اونغوجيستري سو. اختارينا مثلا البيرو، درنا كونترول في كونديكتور وي باش نونغوجيستري الفيشي ديالي. دونك هذا بالنسبه لابارتي الاولانيه. غنشوفوا دابا لابارتي